لحد الآن وبلا مبالغة ما كاينش شي شخص دخل حياتي وعوضني، وحتى واحد ما قدر ولو مرة واحدة يخليني نحس باللي راه مازال الخير في الدنيا. ولكن للأسف كاع اللي دخلوا لحياتي خلاو طبايع اللي ديما كتخليني نتفكر قصوحية ديالهم. ما لقيت حتى شي شخص قادر يفهمني ولا شي واحد يستوعبني ويستوعب أفكاري ومشاعري. كاع اللي كانوا في حياتي واللي باقين كيعرفوا غير يعاتبوك. ما كاينش داك الانسان اللي في الاخر ديال النهار تمشي عنده وتقول ليه شنو وقع ليك وتعاود ليه الا كنتي فرحان ولا معصب. ما لقيتش اللي يسول فيا ولا اللي يخاف عليا. مازال ما لقيتش اللي يحس ان وجودي مهم عندهم في الحياة.